يقاتلون في سبيل الله يقاتلون الكفار. انت متخيل ان واحد بيعادي احباب ربنا سبحانه وتعالى كيف يكون دينه؟ I think Islam hates us. عدوك مش عايزك تفكر. اوعاك تفكر ولا تتعب راسك، لانك لو فكرت هتفتكر، ومع التفكير والابتكار يبقى في قدر انك تفهم. ومحدش يعرف يستغلها. التفكير بيجيب تجاعيد. الفاك كفر اصلا، ولو فهمت هتبان لك الصورة يا سيد. ايوه، وهتكتشف بقى المستخبي تفتح المستور وتفتح في القديم والجديد. ايه نعم، والكذب يبان على حقيقتها، والمؤامرة واللي وراها يطلعوا من تحت الترابيزة. كبر مخك. انت لسه فاكر؟ التفكير ضار جدا بالصحة. انسى يا عمرو. عفوا، يعني لا تعرض عقلك لمخاطر التفكير مغامرة خطيرة، والعقل متاهة كبيرة. امان يا ربي امان، ما تتعبش راسك. امال ايه؟ واشتري دماغك. مع التفكير والابتكار هتعرف بقى انك مش لوحدك، ولا مغلوب على امرك، وان التاريخ في صفك وجغرافيا، والارض ارضك، والحق حقك. شنو هذا؟ وانك جزء من شعب، وشعبك جزء من هذه الأمة، والدم واحد، والزند واحد، رب واحد، وعليهم يا عرب، وعليهم ايوه عليهم يا عرب، وعليهم يا عرب. ايه نعم. سيساتي ساستي. سوري سير، هذا كلام خطير. انا مش عارف العرب متضايقين ليه من خطة التقسيم. قائد أممي، هندافع عن الملايين من الصحراء إلى الصحراء. بكرة تندم يا جميل. وما انت حمار. دودو غلط يا أستاذ. حضرتنا يريد الصادق. كذاب. العرب أخذونا ورا مصنع الكراسي. هذا أبشع أنواع الكفر يا إخوانا. روح رياضية واحدة لا فاشلة. أردوغان اليوم حس سيء ما فماش نعرفوا من وين. نهارك اسود يا مولانا. Take it easy. ولا يا ميلانيا. كل في مزبلة التاريخ. فلوسهم وسختها بتزيد يوم عن يوم. يا فاسد يا بتاع الثلاث وجهات. هذا كان وده يضيع مواردنا. شالوم عليكم. المسجد الأقصى مش في القدس أصلا. ما كفاك فشخرة بقى يا أخينا بقى. فين فلسطين؟ تاني شارع شمال وانت طالع من المحور على الدائري. هؤلاء لا يريدون السلام. هذا المسرح غير محايد اطلاقا. متشكر ليكم. سيساتي ساستي، هذا المسرح غير محايد إطلاقا ومنحاز تماما للتنوير ضد الظلام، والتقدم ضد الرجعية، والتفكير ضد التكفير، والعقل ضد الغباء، والبهجة ضد التعصب. وهدفنا هو رفع الستار عما وراءه من ظلال وأشباح ومؤامرات وشبك عنكبوت وهباب وسخام وبلا أزرق، فالنظافة بلا الإيمان. The most important thing is that the borders should be such that give no natural advantage to any one of our neighbors.
لست أظنكم تتوقعون مني أن أقف أمامكم لكي نتفاخر معا ونتباهى بما حققناه. في الأسبوع أو على الأصح في الأسبوعين الأوائل من حرب يوم كيبور، العرب أخذونا وغمصنا الكراسي. عارف مصنع الكراسي يا هنري؟ العرب خدونا وغمصنا الكراسي. ولولاك يا هنري لحقتنا ودخلت بتقلك. لولاك كان العرب عملوا معانا الغميقة. عارف الغميقة يا هنري؟ العرب كانوا هيعملوا فينا الغميقة. غابين العيال شافوه بيعيط جنب الطريق وبيقول المعبد هيتهد من تاني. وديان ما لقاش شعر يشده، كان هيقلع عينيه التانية. انت انقذتنا من الغويطة يا هنري. اسمع كويس يا هنري، اللي حصل ده ما ينفعش يتكرر تاني. العرب ما ينفعش يكرروا اللي عملوه، ولا حتى يحاولوا يكرروه وينسوا انهم عملوه، ولا يفتكروا ولا يصدقوا ان اللي حصل حصل. Henry, this must never happen again. Never again. Never, never, never happen again. Ever, never, ever. Must never happen again. صفيحة سوابق هاينز ألفريد كيسينجر وشهرته هنري كيسينجر. القضية 901 جرائم إنسانية، قضية تشويه فيتنام بلداً وبشراً فيما عرف بقصف عيد الميلاد، ولا يزال قصف الهالوين الأمريكي مستمراً. القضية 902 حقوق مدنيين، قضية خرق اتفاقية جنيف لحقوق المدنيين، ولا يزال الخرق الأمريكي مستمراً. القضية 903 جنايات دولية، قضية إشعال انقلاب الأرجنتين والدفن بمقابر جماعية، ولا يزال الدفن مستمراً للذاكرتين العربية والعالمية. القضية 904 جنايات دولية، قضية التواطؤ لإسقاط حكومة تشيلي ووطئ الشرعية الدولية مع التغطية كالمعتاد بصوص الأمريكان تشيلي.
القضيتان 905 و906 إبادة جماعية. قضيتا إعطاء الضوء الأخضر للإبادة الجماعية بتيمور الشرقية وبنجلاديش. ولا يزال التحريض والتعريض بالعالم قائما من كيسنجر إلى كيسنجر إلى كيسنجر. صفيحة سوابق غولدي مابوفيتش وشهرتها غولدا مائير. القضية 911 إرهاب، قضية تقديم الدعم والمساندة لمنظمتين صهيونيتين إرهابيتين لتنفيذ عمليات قتل للسكان الفلسطينيين، وذلك رغم أن قلب المرأة لا يتسع إلا لمنظمة إرهابية واحدة. القضية 912 نشر، قضية الاشتراك مع عصابة الوكالة اليهودية في الوقوف وراء المواطن الفلسطيني وسلب وطنه بخفة يد نشال محترف ومعترف. القضية 913 انتقام، قضية وضع الخطط لاحتلال فلسطين وتهجير أهلها بعد أن هجرها حبيبها الفلسطيني البير فرعون، الله لا يسامحه. القضية 914 فعل فاضح، قضية وقوفها عارية أمام المجتمع الدولي بعد إثبات مسؤوليتها عن عمليات اغتيال نفذت ضد قيادات منظمة التحرير الفلسطينية، مع رفضها عمدا القيام بأية عمليات تجميل لنفسها واستمرارية ظهورها بدون ترخيص في الكوابيس. Believe me, they have other dreams and we have other dreams for them. احنا في معركة، داخلين معركة حتمية. طبعا هنا مش هنضحك على بعض، كلنا عارفين كويس اللي حصل على أرض المعركة، وعارفين ان النصب اللي نصبناه بعد وقف اطلاق النار مجرد رمل بنرميه في العيون، وورق توت بنغطي بيه الحقيقة العريانة ملط، محاولة لسرقة نصر معرفناش نحققه في الميدان. اللي حصل يوم كيبور لا يمكن يحصل مرة تانية. Never ever ever, never ever, never, never again. السادات أثبت إنه رجل حرب، ودلوقتي عايز يكون رجل سلام. درس هنا: إذا أردت السلام فاستعد للحرب. صراع السلام أصعب وأخطر من صراع الحرب، وده اللي هنوريهوله. أولاً، السلاح الروسي اللي ضربونا بيه لازم يتشال من إيديهم ويحل محله سلاح أمريكي إحنا اللي متحكمين فيه. إمتى يضرب وإمتى ما يضربش. سيب السوفيتي وخذ الأمريكاني، والخيار الاستراتيجي هو الخيار الأمريكاني، و99% من أوراق القضية في إيد أمريكا. دافاي بنجادين سادات. بس عندي كلمة واحدة أقولها للرفاق العرب، كلمة مش قادر أكتمها: بكرة تندم يا جميل، بكرة تندم يا جميل. ثانياً، لازم نستعمل كل أساليب الحرب النفسية،
لكسر التحالف العربي اللي صمد في امتحان الحديد والنار. ثالثا، النسيان أقوى حليف لينا. النسيان أهم أسلحتنا. لازم العرب ينسوا إنهم اتحدوا، ينسوا إنهم حاربوا، ينسوا إنهم انتصروا. حضرتنا يريد الصدر، لكن انت نصيبك حسب التقسيم دبوس. شرعا الصدر إيراني. هذا الصدر أفندم غير الصدر الذي نتحدث عنه. استرجنا، أنا أعلن الفيتو وأصر على النفوذ الروسي على شمال الفرخة. I don't know what to say. This role يتناقض مع الرول الأمريكي في غرب الفرخة، والأجنحة عليها السيطرة على الأرض لبيبي نتنياهو. حبيب قلبي، دايما كده فاكرني. حضرتنا ممكن ارجع في مطالبات بالصدر لو ضمنت لي الفيليتو والزلموكة. أنا شايف إن محدش نفسه في الكبد والكلاوي اللي فوق الرز. هاي excuse me، موضوع الرز ده مؤجل لمرحلة تانية من المفاوضات بعد خصم مناطق النفوذ على الفرخة. يا سادة يا سادة، حنا الدياية اللي بنقطعها موسمها سورية وراح تبرد. وصفوا لي الصدر. Bu işi o götürebilir diyemeyiz. Dersek o 1 milyona yakın. When I took over Syria, Syria was a mess. It was riddled, I think you could say this better than anybody, it was riddled with ISIS. And now everybody says it's down to 1% of the land. رابعا، الشباب اللي اتخرجوا من الجامعات إلى الجبهة وعلمونا دروس جديدة في القتال. الجيل الخطير ده كله لازم يضيع، لازم يغرق في بحور من الرمال المتحركة في حروب وهمية بعيدة عننا. يعني أنا أول ما أدوس مفتاح التفجير ألاقي نفسي قدام الحور قلعين. والحور قلعين دول عددهم كام؟ الله، 70 عليا أنا لوحدي؟ 70 على واحد؟ لا، ده أنا كده ممكن أقصر وتبقى عيبة بقى. الحور قلعين دول ما بيتبلش في بقهم فولة. ممكن أطلب طلب أخير يا عم الشيخ؟ ممكن فوق الحزام الناسف تحط لي شريط فياجرا لزوم الحور اللي قلعين دول؟ او المزز حلوين قوي. ها، يتحدثون عن الغنج. أحد الشيوخ يقول: هنيئا لكم أيها الاستشهاديون، فإن لحور العين 70 مشية. استعدوا وخذوا معكم المقويات، لأن الحور سوف يكون عددهن كثيرا جدا، وأن الإنسان المؤمن يؤتى من القوة الجنسية الشيء الفظيع. بين صفحات الكتب الصفراء القديمة وحي على الجهاد، وليه تفكر لما ممكن تكفر وخليهم يدمنوا أفيون الشعوب. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يجوز لمس الفرج المرأة. طيب، قيادة المرأة للسيارة، الحقيقة المسألة فيها خلاف. Modernity really relates to a set of ideas, a way of understanding the world, which is based on science rather than more traditional ways, which could be more based upon religion.
في برنامجنا حكاوي الفتاوي بنقدم كل ألوان وأحجام وأشكال الفتاوي. عندنا فتوى النكاح، وفتوى إرضاع الكبير، وفتوى بولي الإبل بولي الإبل، وفتوى لحم الجن الأزرق، وفتوى تكفير التفكير، وفتوى أكل الزوجة إلا أكل الزوجة دي طبعا هتاكلوها كلهم يلا. وفتة أم عماد بالخل والثوم وباللحم البقري أو لحم الزوجة أو مخاص الجن الأزرق. ودي بقى فتوتي المفضلة يعني. ها أخيراً لازم في وسط الجدار العربي نلاقي حصان طروادة. لازم نلاقي دولة صغيرة، دويلة هامشية مستعدة تلعب أي دور يحسسها بالأهمية والتأثير. ايه ده ايه ده ايه ده يا راجل تميم إذا كشر عن أنيابه سيحتل مصر في نصف ساعة بحالها يا راجل ليه جاي على نفسه؟ طب خليها ساعة إلا ربع زي الدليفري. ما ينفعش كده. كل واحد هيأجر ناصية ويبني عليها كشك هيفتكر نفسه دولة. ها؟ وقال إيه بيصدق نفسه؟ قطر دي مش دولة، قطر دي كشك سجاير، علبة السجاير أكبر منها. هزلت. قطر ما ناخدهاش بجد. في نهاية الأمر هذه مخلب للمخابرات الأمريكية. ده الجيش القطري كله قدامكم في صورة تذكارية، قال لهم وقفوا سلم. هذه الدويلة أو هذا الأمير المراهق الحقيقي. الخايسين قالوا علي دويلة. يا الله يا ربي، انت عارف اسم دويلة هذا يقهرني وايد. انا دويلة انا؟ ولاد شوارع يا تيمو، كبر مخك. قالوا لي عميل وتابع ولابس نعال كبيرة علي، وسووا لي اجراءات وعقوبات. قطر بارتنر استراتيجي لسياستنا في الشرق الأوسط. انت عارف ضعفي قدام استراتيجيتي وبترقدني. Of course not. احنا هنلاقي قاعدة دويلة أو دولة عظمى زي قطر فين؟ انت قلت هذا الكلام لكم دويلة قبلي يا محطم قلوب الدويلات. مسختها ترى يا معود زين. روح شقنا هذا ويا شقنا. وبعدين بدل ما هم مركزين معانا قوي كده وشايفيننا العدو الوحيد، حد غيرنا يقرفهم، عدو جديد يقرفهم ويشغلهم ويسليهم، حد كده في الحزام اللي حوالين المنطقة. تركيا، إيران، أيوة إيران، ونرجع لعبة سنة وشيعة والفرس والعرب. حد غيرنا يدق طبول الحرب على دماغهم.
خطای قبلی با جنگ افروزی و حمایت از جنگ افروزان و مسلح کردن خونریزان و جلادان آبروی خود رو بردند. امبارح قعدت جنب امي اتفرج على النشره. ايوه. ليه تعمل في نفسك العمله دي؟ ده انت ما بتجمعش اصلا. يعني الاخبار ممكن تضيع البرج اللي فاضل في راسك يا حبيبي. ايوه على قولك والله يا جدع، ما فهمتش حاجه خالص. السلوك بقى دخلت في بعض كده، ودوكها بقى مع دول همن ضد دول اللي واقفين مع دول همن، قصدي ديك هما وديكها بقى اللي قطعت في ديكها ودون وديكها هما. والله يا جدع ده كانت والله العظيم يا جدع. يا ضنايا، يونس خرج ولم يعد. يا جماعة الموضوع بسيط. إيران مع بشار الأسد، وبشار ضد الأخوان، وإيران مع حماس، وحماس مع الإخوان، والإخوان مع تركيا، والإخوان ضد إيران، وتركيا ضد بشار، والإخوان مع حماس، وأمريكا مع تركيا، وحماس ضد أمريكا، وأمريكا ضد روسيا، وروسيا مع بشار، وأمريكا ضد بشار، وإيران ضد أمريكا، والعراق مع إيران، وإيران مع قطر. فهمت؟ You understand me؟ ايوه لأن الصهيونية بدعاويها العنصرية وبمنطق التوسع بالبطش ليست إلا تكرارا هزيلا للفاشية والنازية، يثير الازدراء ولا يثير الخوف. لن يطمئن مهما قدمنا لهم من ضمانات، لن يطمئن. إسرائيل تشعر أن الجغرافيا والتاريخ ضدها، وليس أمامهم سوى العنف.
والمزيد من العنف. درس الحرب هو الخوف. السلام شجاعة ليس في مقدور أحد أن يفعل أكثر مما فعلت للتغلب على العقد الدفينة في النفسية الإسرائيلية. رجل ذهب عابرا تاريخ وحرب ودم. ذهبت بشجاعة أدبية أمد يد السلام، ولم يكن ما فعلت كافيا لتجد إسرائيل شجاعة السلام. لا يدركون أن هناك حدود للعنف. الخوف يتضاعف في قلب من يمارس العنف. إسرائيل كيانا يتنفس الخوف، والخوف لا يصنع سلاما. ليش ياخذونا لكامب ديفيد دائما؟ هل يوجد هناك مصنع كراسي خلف كامب ديفيد؟ اي نعم. كل ما ياخذونا على كامب ديفيد شربونا حاجة أصفرة. ليش كامب ديفيد؟ ما بعرف. ليش مش كامب وائل أو كامب تامر أو كامب شزار؟ ليش مش أم عمان؟ مرة تجي كامبك مرة تيجي كامبي. هذا هو الكلام. ايه والله صحيح. غلف غخنا لخ سان جيرانا تجرحنا يا فرحانين يا مزقططين يا مفرفشين قوي قوي احنا. يا مزقططين يا مبسوطين يا مظبطين العالم قوي يا خنا. عرف الستارة يا غزالة أحسن جيراننا جيراننا تجرحنا. ارخي يا اخويا يا نواويين يا مجهولين يا مفرفشين ابي يا احنا. امان ربي امان. ايوه بقى فرفش. ايوه والله ده كله ورا الستاره والله يا جدع. قضيتنا هنا دي كانت تحفه. قولي ارخي الستاره دي وقتنا بس اللي ارتاح. ايوه ارتحت قوي. لحد فوق لحد تحت يا غالي
سلامتك ألف ولا سلامة. حد يقدر زي المخنة يا متفككين يا مسيسين يا احنا يا مفرفشين أوي أوي يا احنا هنا يا مستوطنين يا ضيعين يا فشخين الكوكب يعنا. اهو ده الاستراتيجي الغنائي.